هاي الكلبة، شاب ماشي بالشارع وبقول لك ملزقه فيه مش راضي تدشر. هو انت امشي روح اشوف. اول مرة بتشوفك؟ تعال هنا اشوف، تعال عندي. وين لكتك؟ وين الخطر يعني؟ ظليتك جاي وهي ملزقه فيه؟ ملزقه فيه، عند الشباب غاد مسكوها صاروا فيها الغاد. برضه على الفاضي؟ وعلى الفاضي. بس انت. طب روح غاد، خليه يروح. اشوف خربط، تعال وقف هيك. استنى شوي. اشوف وقف غاد عند المحل. اجد اجد بتفكت فيه. عمري ما ربى كلب بحياته. ولا عمره شاف لك. ولا عمره. لا. وين ساكن انت؟ تعال. ما تمشي. ما تمشي لا على السيارة. ما تعضش. تعال شوف. رد تيجي ترباية طول. اجت. طلع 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 يا جماعة، طلع. ولا هو طعميها مش فيها، طلع يا زلمة. سبحان الله. خلص عجبتك. انا بقول خذها، اسمع، خذها ربيها. ساكن بشكل. خذها خذها حطها بالشكل. ادفع فيه. سكان بيكون يعني. خذها ربيها. طب خذها ربيها. طب عادي روح خليها وراك وروح على الشكل. لا انت شوف شو دخلك كلب. اطلع على الدرجة شوف. اني بحياتي ما ربيت شيء. غريبة زلمة. ساعد عندي مش عارف اروح. ماشي شريحة غريبة هاي نفس الشاب. يا زلمة شو دخل الريحة انتوا الثانيين يا زلمة؟ ما لهاش علاقة في الريحة. هي بتشبع عليه بتهيألي. ابصر سبحان الله. طلع طلع. صاحبها مربيها نفسه. شب عليه. اول مرة بتشوفه. شب عليه. شب عليه. وتعطك. لا يا زلمة تعضوش تلعب معه. تخافش تخافش تخافش. عادي خلص. اسمع والله لو محلك بربيها. بيروح. وين تروح؟ طب اطلع بسيارة وروح. اسمع اطلع بسيارة وضلك كابس روح. وين بدك اخذها انا؟ اجي. اسمع فيش بدك تروح ماشي؟ طب شو رايك نطلعك معنا؟ اطلع بالسيارة اطلع. يلا استنى يلا. كيف ابراهيم البلاد؟ عمرك شفت اللهفة هذه؟ يلا اطلع ابراهيم. يلا روح. 17. وراك يا جماعة انسى. لا لا بتجيش.